بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم متتبعاتي الغاليات في قناتي وقناتكم يوميات بلاد السواق. كنت في فيديو سابق حطيت معكم هاد القشور تاع الرمان، حطيتهم باش يبسوا، وكانوا متتبعات سقساوني بزاف قالوا لي واش راح ديري بهم، يعني واش هي الفوائد اللي في هذا القشور تاع الرمان. انا نقول لكم حبيباتي، القشور تاع الرمان هذو كي يبسوا عندهم فوائد بزاف. منها انه مثلا كي تغليهم وتشربيهم، يكون عندك السطر في الاستوما، تغليهم وتشربيهم ينحي لك السطر. ثاني كاين اللي يستعملوا المسحوق تاعهم، خاطرش انا يعني يبستهم لاني نحتاج المسحوق في واحد الوصفه طبيه، يعني طب بديل باش يستغنى الواحد على الادويه. وكانت نصحتني بها الطبيبه، يعني ماشي وحدي من راسي ولا شفتها في كاش بلاصه، ولا هي الطبيبه بعد قالت لي ننصحك تنقصي شويه الدواء واستعملي هذه الوصفه تاع قشور الرمان، وان شاء الله راح تلقاي عليها الشفاء باذن الله. هنا غالياتي كنت جبت المهرس تاعي تاع النحاس. المهرس تاعي يعني صغير، راح نضطر ندير بكميات قليله برك. من الاحسن يكون كبير هكا وثقيل باش تقدروا تهرسوا فيه. انا عندي روبو يعني، بصح ما حبيتش نرحيهم، قلت نخدم بالمهرس احسن يجيني عملي. هما ديجا يكونوا يابسين يعني مليح، اكيد راح تدقدقيهم شويه بيدك برك وتحطيهم في المهرس، جوست يبان لي شوي دقات برك راحين يتهرسوا لك. انا هنا غالياتي رايحه نهرسهم باذن الله ونصفيهم، لانه تسمى كنا نحط الطريقه كامله، راح الفيديو يجي طويل. نهرسهم ونصفيهم وراح نرجع لكم ان شاء الله بعد ما نكون وجدتهم. يعني الطب البديل بصراحة أنا يبان لي أحسن من الدواوات ومن لي زونتيبيوتيك ومن الأطباء أصلا يكثروا الدواوات، وأنا يعني مانيش من النوع اللي نحب الدواوات بزاف. نفضل أني نستعملها كأعشاب طبية ولا وصفات تكون طبيعية باش نتفاداو شوية هذاك الكيميائيات الموجودة في الأدوية. هذه هي النتيجة اللي نتحصل عليها بعد ما نكون هرستو وعقبتو في الصفاية. نتحصل على بودرة. هذه هي اللي راح نستعملها في الوصفات بإذن الله. أنا ما كنتش هرستو كامل، كاين شوية خليتها هكاك الطراف باش نستعملو كمنقوع ولا نغليه. كاين يفيد في اللي عنده الغازات في المصران ولا السطر ثاني تاع الاستوما، وعنده بزاف فوائد. اللي تعرف كاش فائده من الفوائد تاعو ان شاء الله تخلي لي في لي كومونتير هكا باش نتبادلوا الافكار. انا كنت درت هذه الوصفه باش كيما كانت نصحتني الطبيبه، ان شاء الله راح ندير المنقوع تاعو ونستعملو للالتهابات. ان شاء الله تكونوا كامل فهمتوا. وهنا غالياتي كانوا جاو عندي حباباتي، ما كنتش يعني موجده روحي، ولا الجود بالموجود والضيف ببركته. الشيء اللي كان عندي حطيته. المهم انه قعدنا وشيخنا وضحكنا وتبادلنا هكا الافكار. ان شاء الله حبيباتي كل وحده تكون عندها حبيبتها تتهلا فيها. الاهتمام اكثر من الحب، يعني لانه الحب بمعنى والاهتمام بمعنى اخر. كانت جابت لي هذه الطابليه قلت نوريها لكم. شغل ايدها هي اللي خدمتها. نقولها حبيبتي شكرا جزيلا، ربي يعطيك ما تمنى ان شاء الله، نرجعها لك في الافراح. شوفوا التفاصيل الطابليه كيفاه تهبل، مخدومه بالحاشيه تاع الساتان، والالوان ثاني روعه. هنا هذا لي زابليك مخدومين بالدا نورمالمون. كنت لبستها هنا باش نوريها لكم. شوفوا كيفاه عجبتني بصراحه وفرحت بيها. حبيبتي شكرا جزيلا، نعاود ونقول شكرا جزيلا، ربي يحفظك حبيبه.
الهدية غالياتي ماهيش بقيمتها المادية لكنها بقيمتها المعنوية، وخاصة كي تكون هكا مخدومة باليد، لأنه الإنسان كون ما يعزك ما يخدم لك حاجة بيدو ويتعب روحه ويجيبها لك. هنا غالياتي نوصل معكم من نهاية الفيديو، نقولكم اللي تحب تخدم وحده كيما هذه تتصل بيا وانا نعطيها الرقم تاعها. ما تنساوش تدعمونا بلايك واشتراك وتفعيل الجرس. مع السلامة.